هذه لابارتي الثانيه في لا كوريكسيون. عفاكم طفيو اللي ما خدمش اللي ما صافي دعاء بوحدها اللي عندها الشهر. دونك في هذه لابارتي الثانيه غادي نشوفوا الاكزرسيس الثاني في الفرض، اكزومبل داكسيون ميكانيك. تفضل يا دعاء. Exercice 2, exemple d'action mécanique. La première partie, les forces exercées sur une boule. Une boule S électrisée suspendue à l'extrémité d'un fil isolant. واحد لا بول اس مكهربة معلقة على واحد الاكستريتي، يعني واحد ديال واحد الفيل isolant يعني عازل. Dans l'autre extrémité fixé à un support fixe. On approche de cette boule un bâton électrisé. Première question, faire l'inventaire des forces appliquées sur la boule. On va faire le bilan ou bien l'inventaire des forces appliquées sur la boule. C'est كتسمعني؟ كنسمع واخا عندك تشارج شويه ما عرفت واش العجاج ولا واقيلا على برا، ماشي مشكل. هاد لا اشرحي. لا صافي دابا مزيان دابا ولا احسن. واخا. Pour l'inventaire des forces, il faut préciser premièrement le système étudié. Là, on a le système étudié, c'est la boule S. دعاء قبل ما نديروا لانفونتير كاينه واحد القضيه ما عرفت واش ردي ليها. قال شنو هي الالكتريزي؟ شي واحد يقول لنا شنو هي هاد الالكتريزي؟ مكهربة. وشنو هي مكهربة؟ شنو هي مكهربة؟ لازمنا واحد الكورون فيها الالكتريسيتي. سميات قولوا اللي بيه. ريان. يلا بدايه دعاء. ريان دعاء بدايه دعاء ومن موراك ريان. électrisé فيها الالكتريسيتي. لازمنا كورون الكتريك. ريان لازمنا كورون الكتريك. فين هو هذا الكورون الكتريك؟ قالوا لنا هذاك لو فيل الي ايزولون. شنو هي ايزولون؟ عازل تيدوز شدو. يستد فيها دي شارج. أستاذ أنا كنظن بأنه كتحمل شحن كهربائية، كتحمل شحنة كهربائية. كيفاش كتحمل هذوك الشحن الكهربائي؟ فيها لي زيون. لا ما فيهاش لي زيون، فيها دي شارج الكتريك. ولكن كيفاش كتولي انا شنو هي التجربه اللي كنديروا باش نخليو شي حاجه الكتريزي؟ باغ دي زيليكترون. كيفاش بلاتي واحد راه ما بقيتش كنسمع. قولوا السميات. ريان قول. ريان تتوقع دي الكتروليت. كيفاش ديزا من ديزالكتروليت زعما داروها في شي محلول الكتروليتي وهزوها. واقيلا. لا هاتي يحكوها بالصوفه. شتي ديك اللعيبه اللي كديروا بالستيلو، فاش كتحكوا الستيلو بشعركم كنديروها بالستيلو بشعرنا. وكدير بحال هكا تهز ورقه، شي ورقه صغيره. هذيك هي الالكتريزاسيون. كيحكوها مع الصوفه، كيهزوا هذيك الكره كيحكوها مع الصوفه. وهذاك الباطون حتى هو الكتريزي. وهذاك الباطون حتى هو الكتريزي حتى هو تيحكوا مع الصوفه حتى هو. غير كاينين اجسام دابا اللي خصكم غير هاد البارتي اللي بغيت نقول لكم. كاينين اجسام فاش كنحكوهم مع الصوفه تياخذوا شحن موجبه، واجسام اخرى فاش كنحكوهم مع الصوفه تياخذوا شحن سالبه. هذاك الشيء علاش مثلا خديتي الزاج مع الزاج فاش كنحكوهم مع الصوفه تيتنافروا بيناتهم، تياخذوا نفس الشحن من هذيك الصوفه. كلهم تياخذوا مثلا شحن سالبه. فاش كدير الزاج مع الزاج كيبقى مثلا فاش كدير البلاستيك مع هذيك الورقه بلاستيك، مثلا هذاك ستيلو ديال البلاستيك فاش كتحكوا مع شعرك ولا مع الصوفه كتقربوا لهذيك الورقه الصغيره، تما تنقولوا بلي راه فيهم شحن مختلفين. داكشي علاش كيكون بيناتهم تجاذب. هذه المهم هذه هي بارتي باش غتحتاجوها في واحد الدرس من بعد، ماشي مشكل. يلا تنوصلوها عاوتاني ونعاودوا نهضروا عليها. كمل لي يا دعاء. أستاذ علاش أستاذ علاش بالضبط قالوا لنا هنا بلي هاد لابول راها الكتريزي؟ يعني باش غادي تاثر لينا حنا على هادشي جرها هذاك الباطون. لو ما كانش الكتريزي ما ياثرش فيها الباطون، حيت هذيك سيت اون فورس ا ديستونس ماشي فورس دو كونتاكت. هذا كيبقى تجرها ا ديستونس ولا يبعدها. هانتوما عندكم تما بلوس كاع ما ردت ليها البال. ها عندكم هنايا بلوس دونك كتكون بيناتهم تنافر. هادي بلوس ماشي تجاذب لا يكون بيناتهم. داك التنافر هو اللي كيخلي الزاويه الفا. فوالا
يلا كملي يا دعاء. L'inventaire, pour l'inventaire des forces, il faut premièrement préciser le système étudié. Voilà. كملي. شنو قلتي؟ Pour l'inventaire des forces, il faut préciser premièrement le système étudié. Là, on a le système étudié. Là, on a le système étudié, c'est la boule. Et après, on va préciser les forces de contact. C'est la boule S. كيمشي لك الصوت دعاء. بلاتي راه كيمشي لك الصوت. عاودي راه كيمشي لك الصوت. Le système étudié, c'est la boule S. عاودي يا دعاء راه تيمشي لك الصوت. Pour le système étudié, c'est la boule S. باش ما كتسمعنيش. وي كملي يا دعاء كملي الاصدقاء ديالك تيسمعوك. انا راه شويه l'inventaire des forces exercées sur la boule هو كتبان لي هنا ما بقيتش كنسمع مزيان. كملي كملي. واخا. Le système étudié, c'est la boule S. On va préciser les forces de contact et les forces à distance. On a T, voilà. La force de contact localisée exercée par le fil sur la boule. On la note T, c'est la tension. Et on a F, c'est la force à distance répartie exercée par le bâton électrisé sur la boule. Et on a P, c'est le poids de la boule ou bien la force d'attraction terrestre. واخا نسولك واحد السؤال هنا قبل ما نمشيو. في لا ريبريزونطاسيون. في لا فورس. وي ما ياك دعاء. أستاذ لا فورس غلطتي فيها أستاذ. في لا فورس اف لو باتون كيجر عنده لابول ماشي. وي لا راه قلنا كيدفعها. وي بلوس ما كاينش معك داك لو باتون. لا ريبريزون تيقطع عندك الصوت. عمران ما عرفت واش عمران اللي كيهضر كيقطع عندك الصوت. دعاء كيفاش غنمثلوا هاد لا ريبريزونطاسيون؟ كيفاش غنريبريزونطيو هاد الاف؟ كيفاش غنمثلوا اف؟ لو سونس ديالها يكون فيغ لا بول. اييه لو سونس باين، ولكن لو بوين دابليكاسيون يكون لو سونتر. انا لا فورس بحال بي، حيت بي حتى هي فورس دو حتى هي فورس ا ديستونس ريبارتي بي لو غرافيتي تكون. دونك حتى اف كنمثلوها من لو سونتر دو غرافيتي. وي دونك كاع لي كاع هادو هاد لي فورس ا ديستونس. نعم لي فورس ا ديستونس ريبارتي كنمثلوهم في لو بوين دو غرافيتي. لي فورس ا ديستونس ريبارتي كنمثلوهم من لو سونتر دو غرافيتي، كنمثلو لو بوين دابليكاسيون من لو سونتر دو غرافيتي. مزيان يلا نكملو. Pour la deuxième question, on a demandé de... Donc, T, c'est la force. كملي يا دعاء. T, c'est la force de contact localisée exercée par le fil sur... Ah oui, قريتهم. دابا تسمعوني ولا لا؟ لا كيسيون 2. وي كيمشي الصوت عندك وكيجي. كنسمعوها واقيلا. واش كتسمعوني انا؟ وي استاذ. شي واحد يكون كونفيرمي. نسمعوكم كنسمعوكم جوج. كنسمع انا ما كنسمعكمش. انا اللي عندي الريزو عيان ما عرفت. Oui, la deuxième question. La deuxième question, on a déjà répondu. On a précisé le type de force. On a dit force de contact et force à distance. D'abord, on passe à les caractéristiques de la force T.
On sait que chaque force a 4 caractéristiques, le point d'application, la droite d'action, le sens et l'intensité. Là, le point d'application de la force T, c'est le point de contact. عندي مشكل من عندي، مشكل ديال الريزو من عندي. استنى واحد شويه تستابيليزا لا كونيكسيون. مشكل. كتسمعوني دابا ولا مازال؟ وي واصبروا شويه راه كتمشي ليا لا كونيكسيون. كنسمعك استاذ. ما تبقاوش هي واحد شويه تتسكا لا كونيكسيون. تنظم دابا مزيان. يلا كملي يا دعاء. لا دوزيام كيستيون هي لا كلاسيفيكاسيون دي فورس. دونك باينين كملي قلتي قبيله oui, on a déjà classé les forces. Oui, on a déjà fait force de contact et force جمعتيها مع الكيستيون الاولى. كملي. Ah oui. Oui. On a demandé de préciser les caractéristiques de la force T de la tension. On sait que chaque force a 4 caractéristiques, le point d'application, la droite d'action, le sens et l'intensité. Et là, le point d'application de la force T est le point de contact entre la boule et le fil en pose A. La droite d'action, c'est la droite verticale passant par le point d'application A. Le sens de A vers là-haut et l'intensité T égale à 10 newtons. Le point de contact entre واش هي دابا انا ما كنسمعش لي كاركتيرستيك دو لا فورس من عند الصوت انت ساليتي هاد لي كاركتيرستيك. وي واش كتسمعوني؟ وي كنسمعوك. كتسمعوني؟ ما كيسمعش. استاذ عنده موفيز. Pour la 4e question, on a 1 newton égale à 1 cm, donc 10 newtons égale à 10 cm. Pour la représentation... Oui, prof. Oui, أستاذ. Oui. لا كونيكسيون عندي راه عيانه ما بغاتش تصايب. غنوقفوا هنايا. دعاء كتسمعي؟ لا كونيكسيون عندي عيانه ما لا كونيكسيون عندي ما بغاتش تزكى. انت كنسمعوك انا اللي عندي مشكل، انا اللي ما كنبقاش نسمع. واخا ما عرفت. كملي بعدا نكملوا بعدا التمرين ديالك. الا ما باتش تزكى صافي غنحبسوا. التمارين الاخرين نخليوهم الشيمي نخليوها للحصه الجايه. يلا نكملوا بعدا التمرين ديال دعاء. وي. دابا كنسمع. l'échelle ديال 1 سنتيمتر 1 نيوتن. Oui, pour la 4e question, représenter T sur le schéma, on donne l'échelle de 1 cm égale à 1 newton. On a la force T égale à 10 newtons, donc égale à 10 cm. La représentation, c'est dans le dessin. كاينه لا ريبريزونطاسيون هنايا. ها هي درتها واقيلا هذه اللي بالزرق ياك. غنمسح هذا الشيء اللي درت، نمسح هذا الشيء اللي زدت انايا. ها هي لا ريبريزونطاسيون اللي درت في الاول هي اللي درت بالزرق. صافي 10 سنتيمتر. شكون اللي عنده شي سؤال؟ oui. On passe à la partie 2, la valeur. Voilà, la force pressante, hein? La partie 2, la valeur de pression sur la Terre. La pression atmosphérique varie avec l'altitude par rapport au sol terrestre selon la loi P égale à 10 à la puissance 5 moins 9 fois hauteur. Pour la première question, calculer la valeur de cette pression à la surface de la Terre. On a la hauteur à la surface de la Terre égale à 0. Et on sait que P
égale à 10 à la puissance 5 moins 9 fois h. Donc P égale à 10 à la puissance 5 moins 9 fois 0. Donc P égale à 10 à la puissance 5 moins 0. Donc la pression sur la Terre égale à 10 à la puissance 5. بلاتي بشويه شيماء شويه calcule la valeur de cette pression à la surface بعدا ياك باش نعوضوا اش oui. Calculer la valeur de cette باش بزيرو. باش غنعوضوا اش نعوضوها بزيرو تبقى لنا 10 على بويسونس 5 هادي كلشي باينه كلشي واضحه ليه وي واضحه 5 هادي باينه ياك ندوزو 10 على بويسونس 5 موان 9 فوا 0 تبقى لنا 10 على بويسونس 5 دونك هذا السؤال الاول يلا السؤال الثاني La deuxième question, calculer la valeur de cette pression au sommet du mont Toubkal d'altitude h égale à 4,195 km. On a h égale à 4,195 km. Donc P égale à 10 à la puissance 5 moins 9 fois 4,195. Donc P égale à نحولوها للمتر ولا لا 99 962,245. نحولوها للمتر ولا لا خاصنا نحولوها للمتر واش نحولوها ولا لا نورمالمون في هاد لا لوا خص يعطيونا لي ما حولتها للمتر انا ما عرفتش واش خاصنا نحولوها للمتر ولا لا لا خصنا نحولوها هاد لا غولاسيون خص يقول نورمالمون ماشي ماشي ما قالش لينا واش نديرو ما خصناش نورمالمون خصها تقاد حيت هاد لي غولاسيون ماشي بالضروره نكونوا كنخدموا فيهم بوحدات عالميه ولكن بيسك ما قال والو راه خصنا نخدموا بدينيتي انترناسيونال جو بونس واخا كملي السؤال الاخر دونك خصنا نحولوا نديروها بالمتر 10 اس 3 خصنا تتحولي وعاودي الكيلومتر لا تتحولي وعاودي الحساب كملي واخا on passe à la question 3. Comment varie la pression atmosphérique avec l'altitude? On remarque que la pression au sommet de Toubkal est inférieure à celle à la Terre, donc la pression atmosphérique diminue avec l'altitude. سمعتيني؟ كنسمع دونك كتنقص لا فالور دو لا بريسيون راه باين. شكون اللي عنده شي سؤال؟ شكون اللي عنده شي سؤال؟ الا ما عندكم حتى شي سؤال غنحبسو هنايا. اش بان لكم؟ حتى مره اخرى هاد لا كونيكسيون اليوم عاوتاني ما عرفت مالها وليت تنسمعكم. اللي بان لك دابا كتسمعوني مزيان زاكي عاوتاني؟ عاوتاني زاكي استاذ دابا مزيان صافي. دونك غالبا هذيك لا غولاسيون تتعاودوا تحققوا منها واش بالكيلومتر ولا بالمتر. استاذ حيت هما ما عطاوناش لينيتي. لا خصها تعطى نورمالمون تما بحال هاد لي غولاسيون خص يحددوا لنا لا غولاسيون. كنقلب دابا نشوف غير هذيك وقيلا غنحبسو هنايا. شحال بقى لنا نص ساعه وخصنا نصحوا هذيك لاشيمي دونك غنحبسو هنايا احسن حاجه. تنقدني في هذيك شكون اللي باغي؟ عمران ماشي مشكل نحبسو حتى الثلاث نكملوا لاشيمي الثلاث. استاذ ماشي 3 2 2 عفوا. استاذ عمران اللي بالك جيهان اللي بالك صافي حتى الثلاثه نكملوا لاشيمي. جيهان نرجع للاسئله. جيهان داكور. هبه واخا استاذ. دونك 2 عافاكم 2 نعاودوا نكملوا الفقره ديالكم. شكون اللي عنده السؤال؟ شكون اللي عنده شي سؤال؟ استاذ استاذ بغيت نسولك على لي بريزونطاسيون دابا بشحال. استاذ فاطمه الزهراء بلاتي نحبس لونغوجيسترومون الا كانوا الاسئله خارج الدرس
باش نهضروا على هذوك لي بريزونطاسيون الى